جاء ذلك الخبيث يتبعها، جدد لها سحر الجنون، سحر الجنون وكراهية العلاج والرقية، وكراهية العلاج والرقية، وكراهية العلاج والرقية. جدد السحر مرة أخرى، جدد السحر يسجد لإبليس وتقرب لإبليس بالدم بذبيحة تقرب الإبليس بتدنيس المصحف، بتدنيس المصحف، بتدنيس المصحف، بتدنيس المصحف، بتدنيس المصحف. تقرب الإبليس بتدنيس المصحف، تقرب الإبليس بتدنيس المصحف. اللهم مطن سحر الجنون جديدة، سحر ندروه الرياح. الساحر يريد أن يكون عقله هكذا، ندروه رياح. علق النجمة السداسية باسمها وعليها اسمها واسم أمها، كي يأخذها خادم السحر إليه في الحين أحضرها إليها في الحين. يقول قال للخادم أحضرها في الحين. هيا أجل. إلى أين؟ إلى أين؟ هيا إلى أين؟ يقول قال لهم الساحر هيا خذوها إلي بمرة. هيا أطيع من؟ أطيع ربك وهو إبليس، ربهم هو إبليس كما يدعونه. نعم هيا خذها إلي بمرة، ائتي بها. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. علم من الكتاب، علم من كتاب ربنا. نعم أمر الساحر الخدام كي يأخذونها إليه في بمرة بسرعة حتى قبل أن تذهب إلى الرقية، قبل أن يبطل السحر المعلق من جديد. والساحر يأخذها، يجعل الرياح على ذلك السحر، يذهب تارة، يذهب عقلها ويذهب هكذا وهكذا. ده الفرفرة عاوتاني خدمها، مخدم عاوتاني الفرفرة. أنا غندير لك واحد المسألة وغادي تشوف. هاكا دار الساحر ياك، زيد شوية. أحضرها إلي، أحضرها ياك. ها؟ الفرخ خدامة السكن تستحضر هاكو. ها؟ هو يقول أحضرها إلي، وكلتكم بإحضارها إلي. واش عمركم شفتوا كيف خلق الساعة وخدمة. حنا عندنا في الفرا ديالنا، هو عنده الفرا ديالو، حنا عندنا ديالنا. إذا العلة من هذا كله هو أن السحر جدده ساحر كي يحضره، كي تذهب إليه بدون عقلها، كي تذهب إليه بدون عقلها وهي لا تشعر وهي في غيبوبة.
ها يأخذون العقل كي تحضر إلى الساحر إلى بيته وتدخل عليه إلى بيته، والسحر في وكر الساحر، السحر في وكر صاحر، السحر في وكر صاحر معلق تدره الرياح، عليه نجمة سداسية، نجمة سداسية، نجمة سداسية، نجمة سداسية، نجمة سداسية، نجمة سداسية، واسمها واسم أمها واسمها واسم أمها. الحل، ما الحل إذن؟ ما هو الحل؟ إنها تلك القرطاسة، إنها تلك القرطاسة. الحل الوحيد اللي إيش إذن القرطاسة ها راقي فاشي واخا ماشي مشكل، ماشي مشكل. راقي قال لك راقي فاشي، راه ودي ماشي مشكل. ماشي مشكل، انا فاشل وغنطلع فيك مزيان. ياك سمعتي؟ يلا وجد وجد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وقل جاء الحق وزاق الباطل إن الباطل كان زهوقا بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون وغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. زيد صغير شقا وشقا صعيب ما صعيبش أن صابرين على الباطل كيسجوا الشياطين باش حيدا بوس حيدا بوس ترمي غير كي صافي سنين ترميت كي ترمي حيدا فوز حيدا فوز حيد راه غادي هذاك هاك الجنون ديال المعقول الفاشل. يلا الله أكبر يمطن سحن الجنون وذهاب العقول. الله أكبر يمطن الله سحن الجنون وذهاب العقول. الله أكبر يمطن الله سحن الجنون وذهاب العقول. الله أكبر يمطن الله سحن الجنون وذهاب العقول.
الله أكبر يعطينا الله سهل الجنون وذهاب العقول. الله أكبر يعطينا الله سهل الجنون وذهاب العقول. فليعود الآن ذليلا ضعيفا صغيرا إلى ساحر، إلى من أرسله، إلى من سخره سحر الجنون بالعقول. فليعود صغيرا ذليلا، فليدمر سحره في العقول، سحره في العقول، سحره في العقول، سحره في العقول، سحره في العقول. بشر من أرسلك وسخرك واستعملك في سحر الجنون أنه لو سجد لسجدة طول حياته لإبليس فلن تذهب إليه حتى يأذن الله، حتى يأذن الله. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الله أكبر، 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 الله أكبر. لا إله إلا الله. دمر الله سحره، دمر الله سحره، دمر الله خبثه، دمر الله طلاسمه، دمر الله عزائمه، دمر الله كل شيء، دمر الله سحره. الله أكبر، الله أكبر، ولا إله إلا الله. الله أكبر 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 ولا إله إلا الله. الله أكبر. جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل، جاء الحق وزهق الباطل. منذ متى جدد السحر؟ من امتى؟ من امتى يا عبد الله؟ منذ متى؟ منذ متى؟ 13 14 15؟ ها؟ ليلة الجمعة؟ ليلة الجمعة؟ الجمعة اللي فاتت؟ يسجد لإبليس عدو الله، يدنس القرآن، دنس القرآن، حرف كلام الله، حرف كلام الله، حرف كلام الله، نجس كلام الله، دنس كلام الله، وضعه تحت أقدامه، تحت أقدامه، تحت أقدامه، في حذائه، في حذائه، كي يصل إلى مبتغاه، لكن لن يصل. العجيب كيفاش بعد إذن من الله قرطاسة وحدة تفعل في وحدة بإذن الله، بإذن الله، ثم بفضل جود من الله ورك عليها بالوسواس. مشيت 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 ليل ونهار وسواس، ليل ونهار. الحرب بيننا نعد حصة خاصة. إن شاء الله. أنا عارف من حصة أتشكيتا جيتون غينا كمية له كنز لهما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما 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 وكان
تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ
يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ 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 يخرج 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 منهما اللؤلؤ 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 يخرج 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 منهما اللؤلؤ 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 اللؤلؤ
اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ اللؤلؤ وصفي ولا قدي وصفي قال لك صافي وصفي زعلك وصفي ما بغيتش تدعم ولا بغيتش تدعم حنا صافي وصفي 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 يخرج منهما اللؤلؤ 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 يخرج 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 منهما اللؤلؤ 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 وخلى بك شوية صافي وبعد من عصبتيني وصافي وصافي صافي وعصبتيني صافي ومرضتيني مرضتيني ولا عرف مرضتيني بعد عندي بعد مني وبعد مني ولا عرف يخرج منهما اللؤلؤ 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 شي حاجه ثانيه شوفها يخرج منهما اللؤلؤ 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 صافي صافي وهذا من صافي وصافي يخرج منهما اللؤلؤ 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 يخرج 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 منهما اللؤلؤ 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 شوف فيها شوف فيها شكون اللي كيتعذب دابا شكون اللي كيتعذب انا جالس مريحه صامت مع دماغي شكون اللي كيتعذب واش ولا انت عذبتيني والله حرام والله حرام ما كاينش بحالك صافي بعدي مني كنتي قبيله قلتي فاشي قبيله قلتي فاشي ودابا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخرج منهما اللؤلؤ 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 حرب طاحنة بيني وبين ساحر إنسي بين زيبين وبين ساحر إنسي لأجلها يخرج منهما اللؤلؤ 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 يخرج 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 يخرج
يخرج يخرج يخرج يخرج يخرج يخرج يخرج منهما اللؤلؤ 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 في دمها نور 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 ما شاء الله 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 في دمها نور وحكمة في دمها نور وحكمة في دمها نور وحكمة وحفظها نور وحكمة وحفظا من كل شيطان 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 مارد وحفظناها من كل شيطان وحفظناها من كل شيطان وحفظناها شكون اللي حفظها شكون اللي حفظها وحفظناها من كل شيطان مارد وحفظناها ربها يحميها حفظها الله من كل ساحر حفظها الله من ساحر خبيث من ساحر سفلي من ساحر سفلي أريد أن يكون غنيا بدمها غنيا بسببها يخرج منهما اللؤلؤ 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 اش تقول لي اش تقول لي بحالاش اسمع بحالاش اش بغيت تقول لي تلقى راسك قبل ما نبدا راه باقي ساعه ما قال المغرب سميتو الظهر كمل كلشي كنكملها معاك شوف انا كنكملها معاك كلها يخرج منهما اللؤلؤ يخرج منهما اللؤلؤ هنا هذه هي العله هذه هي السر لما الوقت ملي تيعيا الشيطان كيعيا بالرقيه تيبغي يجبدك للحوار باش تبقى تحدث معاه باش يرتاح هو. اذا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان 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 يخرج منهما اللؤلؤ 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 والمرجان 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 يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال حرض المؤمنين على القتال حرض المؤمنين على القتال إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق فاضربوا فوق الأعناق وأذن في الناس بالحج يأتوك رجال وعلى كل ضامن يأتين من كل فج عميق فإذا لقيتم الذين كفروا فاضرب الرقاب فإذا لقيتم الذين كفروا فاضرب الرقاب فإذا لقيتم الذين كفروا فاضرب الرقاب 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 فاضرب
البريقات صوت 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 البريقات فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه اقتلوه أو حرقوه اقتلوه اقتلوه حرقوه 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 اقتلوه أو حرقوه اقتلوه أو حرقوه اقتلوه أو حرقوه اقتلوه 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 الله أكبر اقتلوه أو حرقوه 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 اقتلوه أو حرقوه اقتلوه أو حرقوه اقتلوه أو حرقوه أو حرقوه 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 إشارة باليد هذا يقطع عليه المدد يقطع عليه المدد يقطع عليه المدد يقطع عليه المدد يقول رش رش يقطع عليه المدد بسم الله يقطع عليه المدد يقطع عليه المدد يقطع المدد على الشياطين يقطع المدد على الشيطان يقطع المدد على ساحر يقطع المدد على ساحر يقطع المدد على ساحر فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه اقتلوه أو حرقوه اقتلوه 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 أو حرقوه أو حرقوه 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 اقتلوه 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 أو حرقوه أو حرقوه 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 اقتلوه حرقوه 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 وتفقد الطير فقال ما لنا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه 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 لأذبحنه لأذبحنه
لأذبحنه لأذبحنه لأذبحنه لأذبحنه لأذبحنه أو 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 لأذبحنه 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 أو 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 لأذبحنه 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 إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر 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 فصل لربك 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 وانحر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا لا إله إلا الله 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 وبشر الصابرين وبشر الصابرين وبشر الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون والرب والدتي ولم يجعلني جبارا شقيا لا إله إلا الله لا إله إلا الله السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم وعلى من يتبع الهدى السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم موكل بالسحر الجنون انقلبوا صاغرين غلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين انقلبوا صاغرين انقلبوا صاغرين انقلبوا صاغرين انقلبوا صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وانقلبوا صاغرين صاغرين وانقلبوا صاغرين غلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
عليكم. ما سمعت والو. تسد هوي تزمت حاضره معايا مزيان دابا. قولي واش حسيتي نسمعك. الموت. ها الموت. كيفاش حسيتي بالموت؟ ها كيفاش كيفاش حسيتي بالموت؟ اش كيجيك في الخيال ديالك الموت. ها صافي. غتموتي انت اللي غتموتي. واش انت اللي غتموتي؟ تموتي اش حسي بحال كدبيح ولا ايه باش بحال الا قرشيت. بحال تقجيتي ما غتموتي. الوقت اللي تيقول لك داكشي الا كنت العارض بانك ما غديري والو ما غيدير لك والو، عرفوا بان هذيك هي الضعف ديالو. تما بعد اكتشاف انه كان سحر معلق، سحر الجنون. بكلمه واحده عرفنا بانه كسحر الجنون، مجرد ان قالت غادي نمشي للبلاصه الفلانيه كاين سحر الجنون، ذكرناه وتاثرت. ولكن لا يجرى ديال الوصفان مش كتساوي شي التاني وسنه التاني على الرقيه ما دوك ديال، ولكن ديال الوصفان الضغط الوساوس بليل والنهار إديا من يقولوني خصها تفتوت سوا نزار وانو رئيس كان رقيه دا مسكين كان دوش هادشي صافي راه يفوها نسيت والو. دار غنى نيت عند هذاك نيت هكاك يديها عند هذاك اللي صيفطو باش يديها ليه. ايه لانك غادي تبراي في البلاصه هكاك. دابا بتمشي ولا بتبقاي؟ ما عرفتيش.